اهلا بحضراتكم مرة تانية. في الفيديوهات اللي فاتت احنا اتعرفنا مع بعض على مستوطنة جيمس تاون من بدايتها ولحد وصول حملة الامداد الثالثة سنة 1609. النهاردة ان شاء الله هنكمل كلامنا علشان نتعرف على عهد الجوع. خليكم معنا. بعد وصول حملة الإمداد الثالثة بيرتفع عدد سكان جيمس تاون إلى أكثر من 500 مستوطن، وده كان رقم ضخم جدا مقارنة بالأعداد اللي كانت موجودة قبل كده. قبل كده كان بيبقى المعتاد إن المستوطنة بيكون فيها في حدود 100 مستوطن أو ربما أقل، ولكن دلوقتي عدد سكان المستوطنة بيتضاعف 5 مرات مرة واحدة. طبعا الزيادة الضخمة دي في عدد سكان المستوطنة كان ممكن تبقى إضافة كبيرة جدا للأيدي العاملة الموجودة في المستوطنة وتنقل المستوطنة دي نقلة تانية خالص. وفي نفس الوقت كان ممكن تبقى عبء كبير جدا على المستوطنة وعلى قدرتها على البقاء. المستوطنين هنا بيحاولوا يبصوا للجانب المشرق للموضوع وبيحاولوا يستفيدوا من الأعداد الإضافية اللي جات للمستوطنة بتاعتهم دي. هنا قائد المستعمرة الجديد بيقرر كخطوة أولى إن هو يبني أماكن جديدة تستوعب الأعداد الضخمة دي. بيبدأ يتوسع شوية بالنسبة لجيمس تاون نفسها، لكنه في النهاية بيلاقي إن الأعداد دي كبيرة جدا، أكبر من الطاقة الاستيعابية للمستوطنة. وفي نفس الوقت بيلاقي إنه قد يكون من الحكمة إن هو يعمل مكان جديد لإقامة المستوطنين دول. الخطة دي كانت موجودة قبل تولي القائد ده للمستعمرة، ولكن ما كانش عندهم القدرة الفعلية على تنفيذها. دلوقتي مع قدوم أعداد إضافية بقى سهل إن هم يعملوا مركز تاني تابع لجيمس تاون، وبالفعل بيقرروا إن هم يبنوا حصن عند مصب نهر جيمس بحيث إن هو يكون مكان تابع لجيمس تاون ولكنه منفصل عنها. والحقيقة إن ده كان تفكير كويس، لأن ده كان بيسمح لهم إن هم يستفيدوا من المواقع الاستراتيجية بتاعة الموقعين مش موقع واحد، ويسهل عليهم الحصول على الطعام من أكتر من مصدر. ولكن هنا بيبدأ المستوطنين يصطدموا بأكتر من مشكلة. المشكلة الأولى كانت متعلقة بانتشار الأمراض ما بين المستوطنين. حملة الإمداد الثالثة وهي في طريقها إلى جيمس تاون وهي لسه في عرض البحر بتفقد أكتر من 20 مستوطن بسبب مرض الحمى الصفراء اللي كان منتشر على واحدة من السفن القادمة إلى جيمس تاون، وكان في سفينة تانية منتشر على متنها مرض الطاعون اللي كان موجود في إنجلترا في الوقت ده. ده معناه انه بمجرد رسو الحملة دي في جيمس تاون بدأت الأمراض دي تنتشر في أوساط المستوطنين. إذا أضفنا لكده الأمراض اللي كانت بالفعل موجودة في المستوطنة زي الملاريا وزي الأمراض الناشئة عن المياه عالية الملوحة اللي هم كانوا بيشربوها، هنلاقي إن ده هيأثر بشدة على قدرة الأيدي العاملة دي على العمل. في ناس هتموت وفي ناس تانية هتبقى مريضة وغير قادرة على العمل. ولكن مش مشكلة، حتى لو افترضنا ان نص عدد المستوطنين دول هيسقطوا مرضى، وحتى لو استبعدنا النساء والاطفال اللي كانوا موجودين من ضمن سكان المستوطنة، برضه هنلاقي انه لا يزال عندنا ايدي عاملة كافية تقدر تساهم في جهود الزراعة وفي جهود محاولات توفير الطعام لسكان المستوطنة. وده بالفعل اللي المستوطنين بيعملوه. المستوطنين هنا بيحاولوا ان هم يبدأوا في عملية زراعة بعض المحاصيل علشان يتغذوا عليها اثناء الشتاء. ولكن هنا بتواجههم المشكلة التانية اللي هم ما كانوش عاملين حسابها. المشكلة دي هي المشكلة المتعلقة بموجة عنيفة من الجفاف اللي بيضرب المنطقة كلها في السنة دي. المستوطنين طبعا كانوا حديثي عهد بالمنطقة، ما يعرفوش حاجة عن الأحوال الجوية بتاعتها وما يعرفوش حاجة عن طبيعة التربة الموجودة ولا عن أنسب المحاصيل اللي ممكن تتزرع فيها. وعلشان كده محاولاتهم للزراعة في المنطقة كانت أقرب للتجارب منها لمحاولات إنتاج محاصيل زراعية فعلية. التجارب بتاعتهم دي بتواجه صعوبة شديدة جدا في الاستمرار في أثناء موجة الجفاف الشديد اللي بتضرب المنطقة. المناطق القريبة من النهر كانت مليئة بالمستنقعات وغير صالحة للزراعة، والمناطق الأبعد شوية بتضربها موجة الجفاف الشديد دي. وفي النهاية محصلة كل العوامل دي بتكون إنه جهود المستعمرة لإنتاج أي محاصيل زراعية بتبوء بالفشل الكامل. في الظروف العادية فشل محاولات الاستزراع اللي بتحصل في المنطقة دي ممكن يكون شيء مقبول وطبيعي. عادي جدا ان المستوطنين الجدد اللي لسه ما عندهمش خبرة كبيرة في الزراعة، ما عندهمش خبرة كبيرة في المناطق دي، يفشلوا في محاولاتهم الأولى لإنتاج محاصيل زراعية، والسنة اللي بعدها ممكن يحاولوا. ولكن في الظروف الاستثنائية اللي كانت المستوطنة محطوطة فيها، في ظروف نقص الغذاء الشديد وفي ظروف زيادة الأعداد الضخمة دي، الموضوع كان مسبب أزمة كبيرة جدا. احنا هنعمل ايه؟ هنعيش ازاي لحد ما نعدي فصل الشتاء ده؟ ايوه، في حمله بتتجهز في انجلترا،
ولكن الحمله اللي بتتجهز في انجلترا دي كانت هتاخد على الاقل 6 شهور على ما ترجع، شهرين رايح وشهرين جاي وشهرين بتتجهز داخل انجلترا. ال6 شهور دول كانوا بيمثلوا شتاء قارس. ازاي المستوطنين دول هيقدروا يعبروا فصل الشتاء، خصوصا مع فشل محاولاتهم للزراعة ومع صعوبة وقلة الصيد أثناء فصل الشتاء؟ هنا بيكون الحل المنطقي الوحيد المتبقي بالنسبة ليهم هي إنهم يعتمدوا في توفير الغذاء بتاعهم على السكان الأصليين، على التبادل التجاري مع البوهتان. ولكن هنا بتظهر لهم المشكلة الثالثة واللي كانت أكبر مشاكلهم في الوقت ده. المشكلة دي هي إنه البوهتان بدأوا يظهروا مشاعر عدائية كبيرة تجاه الوجود الإنجليزي في المنطقة بتاعتهم. البوهتان في البداية كانوا بيتسامحوا مع الوجود الإنجليزي لأنه ما كانش بيمثل أي تهديد بالنسبة لهم. الإنجليز في البداية كانت أعدادهم في حدود ال100 مستوطن أو أقل، وكانوا موجودين في شبه جزيرة جيمس تاون فقط، وبالتالي البوهتان ما كانش عندهم مشكلة في وجودهم. ولكن دلوقتي الأعداد ارتفعت، دول بقوا أكتر من 500. مش بس كده، لكنهم بدأوا يتوسعوا. محاولاتهم للزراعة وللتوسع في أماكن خارج جيمس تاون، ومحاولاتهم كمان لأن هم يبنوا حصن جديد في مصب نهر جيمس بدأت تقلق البوهتان بشدة. لا، الإنجليز جايين علشان ياخدوا أرضنا، وعلشان كده بتبدأ المشاعر العدائية دي تؤثر على علاقات التبادل التجاري ما بينهم. اللي بيحصل إنه في غياب قيادة قوية زي جون سميث، المستوطنين بيبعتوا حملة منهم علشان تحاول تعمل نوع من التبادل التجاري مع البوهتان وتحصل منهم على بعض الطعام. الحملة دي بتكون بقيادة واحد اسمه جون راتكليف، ولكن مع وصول الحملة دي للبوهتان، البوهتان بيقبضوا على الحملة كلها اللي بتكون مكونة من أكتر من 20 فرد إنجليزي. الحملة دي بيتم إعدام كل أفرادها. مش بس كده، لكن جون راتكليف نفسه اللي هو قائد الحملة بيتم تعذيبه بمنتهى الوحشية وتقطيع أجزاء من جسمه قبل إحراقه حيا. طبعا هنا بيكون واضح انه مفيش ادنى مجال للتفاهم مع البوهتان او للاعتماد عليهم في توفير احتياجات المستعمرة دي من الغذاء. بالعكس، ده بيحصل اشتباكات متفرقة ما بينهم وما بين الانجليز في الفترات اللي بعد كده، ونتيجة الاشتباكات دي بتكون ان البوهتان بيفرضوا شبه حصار على المستعمرة. مفيش اي تبادل تجاري معاهم، ومش هنديلهم اي نوع من انواع الاغذية. طبعا المحصلة النهائية لكل العوامل دي بتكون نقص شديد جدا في كل أنواع الغذاء، اللي بيؤدي في النهاية لمقتل عشرات أو مئات المستوطنين بسبب الجوع وبسبب المرض وبسبب الظروف المناخية القاسية جدا اللي هم كانوا عايشين فيها في الوقت ده. الفترة دي هي اللي بتعرف في التاريخ الأمريكي بعهد الجوع، واللي بتمتد طوال شتاء سنة 1609 وبدايات سنة 1610. مع الحصار اللي بتتعرض له جيمس تاون من كل النواحي، حاكم المستعمرة بيقرر ان هو يبعت مجموعة من المستوطنين على رأسهم واحد اسمه فرانسيس ويست اللي هو كان نائب الحاكم على متن سفينة علشان يبحثوا عن اي امدادات غذائية بعيدا عن منطقة سيطرة البوهتان. التعليمات اللي عندهم كانت بتقول ان هم ياخدوا السفينة دي يبحروا بيها في نهر جيمس لحد مصبه، وبعد كده يحاولوا يدوروا على اي منطقة بتعيش فيها قبيلة غير خاضعة لسيطرة البوهتان، وهناك يحاولوا يعملوا معاها تبادل تجاري علشان يحصلوا على محصول الذرة تحديدا. هنا فرانسيس ويست بالفعل بينجح في تنفيذ الأوامر اللي هو أخدها دي، وبيقدر يوصل لقبيلة غير خاضعة لسيطرة البوهتان ويجيب منهم شحنة ضخمة من الذرة يملى بيها السفينة بتاعته، وبعد كده بيرجع بالسفينة دي متجها إلى جيمس تاون. ولكن في طريقه إلى جيمس تاون بيقرر إن هو يتوقف بالسفينة بتاعته دي عند الحصن اللي تم بناؤه عند مصب نهر جيمس. الحصن ده اللي كان عايش فيه مجموعة من المستوطنين. لما بيقف بالسفينة بتاعته هناك بيبدأ يشرح للمستوطنين اللي فيه الأوضاع المأساوية اللي موجودة في جيمس تاون، وإزاي الناس هناك بتعاني من الجوع والمرض، وإزاي في أعداد كبيرة منهم بتموت بسبب الجوع ده. وهنا بعد المستوطنين ما بيكتشفوا حقيقة الوضع المأساوي في جيمس تاون نفسها، بيقرر المستوطنين دول هم وفرانسيس ويست والرجال اللي كانوا معاه ان هم ياخدوا السفينة اللي معاهم وعلى متنها شحنة الذرة دي ويرجعوا إلى انجلترا. احنا مش هنروح المستوطنة، احنا هنرجع إلى انجلترا. طب يا جماعة، والمستوطنة اللي مستنياكوا ومعتمدة على شحنة الذرة دي؟ يقول لك لا، ربنا معاهم بقى، واحنا لو رحنا لهم هياكلوا الذرة ده وبرضه بعد كده هيفضلوا جعانين، ويا عالم هنقدر نجيب اكل تاني منين؟ لا، هم كده كده مصيرهم واضح ان هو زي الزفت، فاحنا نلحق نفسنا، احنا ناخد السفينة دي نرجع بيها الى انجلترا. الرحلة هتاخد حوالي 2 ل3 شهور، خلال ال2-3 دول احنا هنتغذى على الذرة اللي موجود معانا في السفينة دي، اما المستوطنين فربنا معاهم بقى. وبالفعل السفينة دي بتتحرك في اتجاه انجلترا.
فيما بعد فرانسيس ويست بيزعم انه المستوطنين الموجودين في الحصن ده اجبروه على العودة الى انجلترا، وان هو ما كانش عايز يرجع، ولكن المحصلة النهائية بتكون واحدة، وبتكون انه السفينة دي بترجع مرة تانية الى انجلترا وبتسيب مستوطنة جيمس تاون تواجه مصيرها في الجوع الشديد في واحدة من أهم حركات الندالة اللي حصلت في تاريخ العالم الجديد كله. طبعا رحيل السفينة دي إلى إنجلترا مع حمولتها الثمينة بيخلي الوضع في جيمس تاون مأساوي بشكل لا يمكن تخيله. المستوطنين دلوقتي ما بقاش عندهم أي مصدر من مصادر الغذاء، بقوا يدوروا على فار ياكلوه، أو بقوا يجيبوا قطع من الجلود يغلوها علشان يشربوا المية بتاعت غليها ده باعتبار إن هي شوربة، لكن في النهاية كانوا بيحاولوا يدوروا على أي شيء يمكن اعتباره طعام، وفي النهاية بيفشلوا في ده. في النهاية بتتساقط أعداد ضخمة جدا من المستوطنين دول قتلى بسبب الجوع، بيموت منهم العشرات والمئات. وهنا بتحصل الحادثة الصادمة اللي فيه شبه إجماع عليها في كل المصادر التاريخية. الحادثة دي المتعلقة بأنه سكان جيمس تاون بيلجأوا في المرحلة دي لأكل لحوم البشر. الروايات المتناثرة عن موضوع أكل لحوم البشر في جيمس تاون بتقول إن القصة بدأت بأكل جثث الموتى. اللي بيحصل إنه في أعداد ضخمة جدا من المستوطنين ماتت، بينما في قلة قليلة بتحاول البقاء. وهنا بحسبة بسيطة القلة دي بتقرر إنه لا، الحي أبقى من الميت، إحنا هنتغذى على جثث اللي ماتوا دول علشان ما نموتش إحنا كمان زيهم. وهنا بيبدأ المستوطنين في التغذي على لحم البشر. الموضوع بيتطور في المرحلة اللي بعد كده لأنه بيحصل اختفاءات غامضة في أوساط المستوطنين. فجأة يلاقوا مستوطن أو مستوطنة اختفوا، وهنا طبعا بقى شبه مفهوم هم اختفوا ازاي. ببساطة في مجموعة من المستوطنين بيقرروا انهم مش هيستنوا لما واحد يموت بشكل طبيعي علشان ياكلوه، ولكنهم بيلجأوا لاختيار الضحية القادمة بنفسهم، يشوفوا هم مستوطن ويقتلوه ويتغذوا على لحمه. في قصة شنيعة كمان بتروى عن مستوطن قتل زوجته وهي حية، وبعد كده قرر ان هو يملح جثتها علشان يقدر يتغذى على لحمها لأطول فترة ممكنة. طبعا فيما بعد القصة بتكمل ان المستوطن ده بيتم إلقاء القبض عليه وإعدامه. الروايات دي كلها بيتم ذكرها في أكتر من مصدر تاريخي، وفي المصادر دي بيكون في شبه اتفاق على انها روايات حقيقية، وان الممارسة دي ممارسة أكل لحوم البشر تمت بالفعل. ولكن في بعض المصادر اللاحقة بتحاول تشكك في الروايات دي. لا يا جماعة، يعني أكيد الكلام ده مبالغات، أكل لحوم بشر إيه وبتاعي، أكيد الكلام ده ما حصلش. ولكن في نهايات القرن العشرين في بعض الاستكشافات الأثرية اللي بتحول الروايات دي من مجرد روايات تاريخية إلى حقيقة قاطعة لا تقبل الشك. سنة 1994 بيكون في مشروع أثري للاستكشافات الأثرية وللبحث في حفائر جيمس تاون، وفي المشروع ده بيتم اكتشاف بقايا طفلة عمرها 14 سنة. تحليل الطب الشرعي وفحص البقايا دي بيثبت بشكل قاطع وبما لا يدع مجال للشك ان البقايا دي تم تقطيعها باسلوب اقرب لاساليب الجزارين. الطب الشرعي بيقول ان الطفلة دي كانت ميتة وقت ما تم تقطيع جثتها بساطور او ببلطة. الطب الشرعي هنا بيؤكد ان البقايا دي ما تمش الاعتداء عليها من حيوان مفترس. الاثار دي مثلا لا يمكن ان تحدث بفعل الحيوانات، وانما حصلت بفعل البشر، بفعل بلطة او ساطور، وان الكلام ده حصل بعد البنت دي ما كانت ماتت بالفعل. يعني ما تمش قتلها علشان يتم التهامها، ولكنها بالفعل كانت ميتة. الطب الشرعي برضو بيؤكد انه فحص العظام بيثبت ان البنت دي كانت بتتغذى على محتوى مرتفع من البروتين. ده معناه ايه؟ معناه ان التغذية الجيدة للبنت دي بتوحي انها كانت من اسرة نبيلة، او من اسرة بتنتمي الى الطبقات العليا في المجتمع الانجليزي. على الاغلب الاسرة دي هجرت الى جيمس تاون علشان الثروة اللي منتظراها هناك، وفي النهاية في فترة الجوع افراد الاسرة دول بيموتوا والبنت دي بتموت في النهاية. ولما البنت بتموت في بعض المستوطنين بيكتشفوا انها قد تكون مصدر جيد للبروتين. طيب خلينا نسيب الأحداث الكئيبة والمقبضة اللي بتحصل في جيمس تاون ونشوف إيه اللي بيحصل في إنجلترا في نفس التوقيت. إنجلترا اللي كان المفترض إن هي بتجهز حملة إمدادات رابعة علشان تبعتها للمستوطنة. أول جون سميث ما بيرجع مع السفن العائدة من حملة الإمدادات الثالثة بيقرر إن هو هينشر كتاب عن مستعمرة فيرجينيا وعن جيمس تاون. كان في واحد من السادة المتابعين بيسأل سؤال ذكي جدا،
كان بيقول هو ازاي كل حملات الامدادات اللي جات لجيمس تاون كانت جايبه معاها مستوطنين جدد، بالرغم من انه كل مستوطنين جم جيمس تاون كان بيموت نصهم او اكتر. يعني ايه اللي يخلي الانجليز يسيبوا انجلترا ويروحوا علشان يستوطنوا في مكان نص اللي بيروحوه على الاقل بيموتوا؟ ايه اللي يخليه ياخد مخاطره زي دي، خاصه وانه اغلبهم كانوا من الطبقات المتوسطه او العليا في المجتمع الانجليزي؟ الحقيقه ان جزء كبير من الاسباب اللي كانت بتدفعهم للهجره كانت متعلقه بانهم ما يعرفوش ان الناس اللي بيروحوا دول بيموت نصهم. ببساطه شركه لندن كانت فرض حظر على نشر اي شيء يتعلق بالمستوطنه دي الا بعد الرجوع ليها. شركة لندن كانت عايزة الصورة تفضل وردية علشان الناس يفضلوا يروحوا يهاجروا للمستوطنة دي، وكانت شايفة ان لو الناس عرفوا انه 50% من المستوطنين اللي بيروحوا المستوطنة دي بيموتوا مفيش حد هيروح، وعلشان كده كانوا فرضين حظر شديد جدا على نشر اي اخبار. الناس اللي كانوا بيروحوا دول كانوا متخيلين ان الحياة هناك وردية وانه مفيش اي مشاكل، ولكن هنا جون سميث بطبيعته المتمردة بيقرر ان هو يتجاهل تعليمات الشركة تماما، وبينشر كتاب بيتناول فيه الاحداث اللي بتحصل في العالم الجديد من وجهة نظر المستوطنين الانجليز. طبعا الكتاب بيكون مليء في اجزاء كتيرة منه بتمجيد الذات عن جون سميث، انه انا راجل عظيم وانا انقذتهم وانا عملت لهم، ولكن بالإضافة لكده الكتاب بينقل درجة كبيرة جدا من الواقعية بالنسبة للأحداث اللي بتحصل هناك. بينقل معاناة المستوطنين الإنجليز هناك من الجوع ومن الأمراض ومن الظروف الصعبة، وبينقل التحديات اللي هم بيواجهوها، وبينقل كمان تصميمهم وإصرارهم على إنجاح المستعمرة دي. جون سميث بيكون أمين بدرجة كبيرة في نقل الواقع اللي كان موجود في المستوطنة، يعني ما بيحاولش ينقل صورة وردية مبالغ فيها وإنه لا يا جماعة الدنيا هناك وردي وروحوا هتلاقوا أنهار من الذهب بتنهمر عليكم، وفي نفس الوقت ما بيحاولش يقول إنه لا العالم الجديد ده ما فيهوش فرص وإنه اللي هيروح هناك هيموت. يحاول ينقل صورة واقعية، أيوة العالم الجديد مليء بالفرص الواعدة، ولكن استكشاف الفرص دي وتحقيق أقصى استفادة منها محتاج مجهود ضخم جدا ومحتاج استثمارات كبيرة. الموضوع مش بالسهولة اللي الناس متخيلها. وللمرة التانية بيثبت جون سميث إن هو عنده بعد نظر وحسن تقدير أكتر من إدارة شركة لندن. بمجرد نشر الكتاب بتتحول جيمس تاون لقضية رأي عام في إنجلترا. الكتاب بدل ما يخوف الإنجليز ويثنيهم عن الذهاب إلى المستوطنة، بالعكس بيخلي الإنجليز يتحمسوا للمشروع أكتر، وبيحط على عاتقهم عبء أخلاقي في إنجاح المشروع ده. احنا اخواتنا الإنجليز بيكافحوا هناك علشان يؤسسوا موطئ قدم لإنجلترا في العالم الجديد، واحنا مش المفترض نسيبهم يكافحوا هناك لوحدهم، المفترض ندعمهم بكل الطرق الممكنة. بيتحول الموضوع لمثار اهتمام عند المواطن الإنجليزي العادي اللي كان عايز يساعد المستوطنين الإنجليزي الموجودين هناك بأي شكل ممكن. وبالإضافة لأنه المستوطنين الإنجليزي الموجودين في جيمس تاون بيتحولوا إلى أبطال من وجهة نظر المجتمع الإنجليزي، القضية كمان بتاخد أبعاد أكبر لما قيادات الكنيسة الأنجليكانية بيقرروا إن هم يتبنوا الموضوع، باعتبار انه وجود الانجليز في مستوطنة جيمس تاون واستعمار انجلترا لمنطقة فيرجينيا هو الطريقة الوحيدة اللي ممكن تنشر العقيدة المسيحية وتحديدا المذهب الانجليكاني في العالم الجديد. احنا لازم ندعم المستوطنة دي علشان هي دي اللي هتكون رأس الحربة في نشر الدين بتاعنا هناك. وبتتعالى الصيحات في انجلترا لانه البوهتان يتحولوا الى قبيلة تابعة للملك جيمس، يتحولوا لشعب من الشعوب الخاضعة لسيادة انجلترا. وبسبب كل الدعم ده بيتم تجهيز حملة امدادات ضخمة علشان يتم ارسالها الى المستوطنة. الحملة دي بيكون على متنها كمية ضخمة من المؤن ومن الأغذية، ويكون على متنها عدد من المستوطنين الجدد، وبيكون على متنها طبيب لأول مرة. طبيب ده كان حاجة كبيرة جدا بالنسبة للمستوطنة في الوقت ده، وكان يفوق في أهميته بالنسبة للمستوطنين أهمية جيوش كاملة. ولكن بمناسبة الجيوش، الحملة كمان بيكون على متنها 150 رجل إنجليزي مسلحين بشكل جيد جدا. قائد الحملة دي اللي هو كان اسمه توماس ويست، واللي كان تم تكليفه بأنه هو يكون قائد المستعمرة لما يوصل هناك على رأس الحملة، بيقرر أنه هو هيجهز 150 رجل مسلح على نفقته الخاصة علشان يكونوا بمثابة جيش يقدر يدافع عن المستوطنة دي أو يقدروا يتوسعوا بمساعدته. في نقطة مهمة هنا لازم ناخد بالنا منها، هو أنه توماس ويست اللي هو كان قائد الحملة واللي هيبقى قائد المستعمرة بعد كده، كان يبقى الأخ الأكبر لفرانسيس ويست. فرانسيس ويست اللي كان قائد الحملة اللي أخذت الذرة وهربت بيه على إنجلترا.
وعلشان كده غالبا قرروا بتجهيز ال 150 فرد مسلح على نفقته الخاصة. كان واحد من الدوافع بتاعته هو محاولة محو وصمة العار اللي لحقت باسم العائلة لما أخوه ساب المستوطنين في جيمس تاون وهرب بشحنة الذرة إلى إنجلترا. طبعا الدافع الثاني برضه كان متعلق بأن هو هيبقى حاكم المستوطنة، بما ان هم هيعينوه حاكم المستوطنة وهيبقى هو مسؤول عنها، فالراجل كان متوقع ان هو غالبا هيحتاج القوة العسكرية في مرحلة ما، وكان شايف انه حتى لو انا هجهز القوة العسكرية دي على نفقتي الخاصة ده افضل بكتير من ان انا اروح هناك والاقي نفسي متحاصر وجعان وما عنديش حتى القوة العسكرية اللي اقدر استغلها في تأمين موارد غذائية ليا. بالمناسبة برضو توماس ويست وفرانسيس ويست الاثنين كانوا بينتموا لأسرة انجليزية نبيلة، وتوماس باعتباره الأخ الأكبر كان بيحمل لقب النبالة الخاص بالأسرة اللي هو كان لورد ديلاوير. ديلاوير هو الاسم اللي بيتم تخفيفه فيما بعد وبيطلق على خليج ديلاوير الموجود حاليا في الولايات المتحدة، وعلى نهر ديلاوير، وعلى ولاية ديلاوير. الولاية دي اللي هي كانت الولاية اللي جو بايدن الرئيس الحالي للولايات المتحدة عاش فيها أغلب حياته وقضى أغلب حياته السياسية كسيناتور عن الولاية دي في مجلس الشيوخ الأمريكي. على العموم حملة الإمداد الرابعة بتغادر إنجلترا يوم 1 أبريل سنة 1610 في طريقها إلى جيمس تاون، وبيكون متوقع أن الحملة دي هتاخد في الطريق إلى جيمس تاون 2 إلى 3 شهور. ولكن خلال الفترة دي، خلال الشهرين أو ال3 شهور اللي بتقضيهم الحملة دي في عرض البحر، بيكون في تطور مفاجئ على جبهة غير متوقعة. احنا كنا قلنا انه شحنة الامدادات الثالثة وهي في طريقها الى جيمس تاون اتعرضت الى اعصار شديد. الاعصار ده ادى الى تحطم واحدة من السفن اللي كانت موجودة في الحملة دي. الحملة كانت مكونة من 9 سفن، واحدة منهم اتحطمت في الاعصار، و7 وصلوا سالمين الى جيمس تاون وعلى متنهم العدد الاكبر من المستوطنين. طيب 7 و1 دول 8، السفينة التاسعة راحت فين؟ الحقيقة ان السفينة التاسعة كانت اتعرضت لتلفيات شديدة جدا بسبب الاعصار، ولكنها ما غرقتش. قبطان السفينة كان نجح بان هو يوصل السفينة بتاعته الى سواحل برمودا، ونزل من على متن السفينة بسلام هو وال150 مستوطن اللي كانوا معاه على متنها. اي نعم السفينة نفسها كانت اتعرضت لتلفيات شديدة جدا لدرجة ان هي اصبحت غير صالحة للابحار مرة تانية، ولكن الركاب كانوا نزلوا منها بسلام. وهنا قبطان السفينة دي بيقرر ان هو يتعاون مع الركاب في محاولة بناء سفينة او قارب جديد يوصلهم لحد جيمس تاون. المسافة من سواحل برمودا الى جيمس تاون ما كانتش كبيرة قوي، وعلشان كده بيشوفوا انه اي سفينة حتى لو كانت سفينة صغيرة تقدر توصلنا. بيقرروا ان هم هيستعينوا بحطام السفينة بتاعتهم، وطبعا بيستخلصوا منها المؤن والامدادات اللي كانت على متنها علشان يقدروا يتغذوا عليها. وبيقرروا ان هم هيبنوا مستخدمين الحطام ده سفينة او قارب تاني صغير علشان يوصلوا بيه لجيمس تاون. تستمر اعمال البناء دي لمدة 9 شهور. ال9 شهور دول هم اللي كانت المجاعة بتضرب فيهم في جميع أنحاء جيمس تاون، واللي كان بيتم فيهم تجهيز حملة الإمدادات الرابعة في إنجلترا. طبعا هنا بيكون من حسن حظ المستوطنين دول إنهم قضوا ال9 شهور دول في برمودا، بدل ما كانوا نجحوا في الوصول إلى جيمس تاون وشاركوا المستوطنين اللي كانوا موجودين هناك في مصيرهم وفي المجاعة اللي هم كانوا بيعانوا منها. ولكنهم قضوا 9 شهور في بيئة مسالمة إلى درجة كبيرة. ما كانش عندهم نفس المشاكل اللي تعرض لها الناس في جيمس تاون، وخصوصا وإن هم كانوا قدروا يحصلوا من السفينة المحطمة على قدر كبير جدا من المؤن والأغذية اللي ساعدتهم في التعايش مع البيئة المحيطة طوال ال9 شهور دول. وبعد 9 شهور كانوا نجحوا بالفعل في بناء سفينتين صغيرين، مش سفينة واحدة، علشان تقدر تستوعب الأعداد اللي كانت موجودة على متن السفينة الأصلية كلها. والسفينتين دول بيبحروا بالفعل في اتجاه جيمس تاون يوم 20 مايو سنة 1610، في الوقت اللي كانت المجاعة تقريبا حطمت جيمس تاون فيه، بينما كانت حملة الإمداد الرابعة في الطريق من إنجلترا إلى جيمس تاون. طبعا السفينتين اللي كانوا متجهين لجيمس تاون والمستوطنين اللي كانوا على متنهم كانوا متخيلين ان هم هيروحوا يلاقوا مستعمرة مزدهرة وفيها عدد كبير من المستوطنين وفيها كل انواع الامدادات اللي هم محتاجينها. يعني هم غالبا كانوا معتبرين ان الفترة اللي هم قضوها في برمودا ال9 شهور دول كانوا فترة معاناة، وانهم هيروحوا يستريحوا من المعاناة بتاعتهم دي في جيمس تاون. ولكن مع وصولهم لجيمس تاون بيكتشفوا مدى الكارثة اللي لحقت بيها. بيوصلوا يلاقوا ان جيمس تاون عبارة عن خراب،
وانه المستوطنة اللي كان فيها اكتر من 500 مستوطن دلوقتي موجود فيها 61 مستوطن فقط، الباقيين كلهم ماتوا. طبعا هنا ما كانش فيه مجال للنقاش، احنا هنقعد هنا نعمل ايه؟ الناس اللي موجودين هنا جعانين لدرجة ان هم اكلوا بعض بالمعنى الحرفي للكلمة. هنستنى ايه؟ هنستنى لما ياكلونا او احنا كمان ناكلهم؟ لا، مفيش اي منطق يقول ان احنا نستمر في التواجد في جيمس تاون. بعد نقاش بسيط بيتم اتخاذ قرار باخلاء مستوطنة جيمس تاون تماما، ويوم 7 يونيو سنة 1610 بيتم تحميل كل المستوطنين اللي كانوا موجودين في جيمس تاون، سواء اللي جم من برمودا او اللي كانوا موجودين فيها بشكل اصلي، على السفن، وبيقرروا ان هم هيتجهوا رأسا الى انجلترا. احنا مش قاعدين هنا، كلنا هنروح انجلترا، والمستوطنة دي سيتم اخلاءها بشكل كامل. وده بالفعل اللي بيحصل يوم 7 يونيو سنة 1610. دي كان ممكن تبقى نهاية مستوطنة جيمس تاون بشكل كامل، وربما نهاية فكرة استعمار انجلترا لأمريكا الشمالية على الإطلاق، لأنه الناس دول لو كانوا رجعوا انجلترا وحكوا هناك القصص المرتبطة بالفظائع والمآسي اللي حصلت لهم هناك، وحكوا قصص عن أكل لحوم البشر وعن فترة الجوع اللي هم عاشوها، غالبا ما كانش هيكون في حد عنده استعداد بعد كده ان هو يغامر بمحاولة استيطان العالم الجديد. ولكن اللي بيحصل هو انه مجرد السفن بتاعتهم ما بتتحرك بعد يومين فقط من تحركهم، وقبل حتى ما ينجحوا في مغادرة نهر جيمس، بيلتقوا بالسفن القادمة من انجلترا بحملة الامداد الرابعة، واللي كان على رأسها توماس ويست اللي هو لورد ديلاوير. هنا مع لقائهم بالسفن دي، لورد ديلاوير بيطلب منهم ان هم يرجعوا مرة تانية الى مستوطنة جيمس تاون. طبعا القرار ما بيكونش على هوى المستوطنين المغادرين قوي، اللي هو يعني الناس دول ما صدقوا ان هم يلاقوا حاجة تخرجهم من الجحيم اللي هم كانوا عايشين فيه. ولكن في النهاية الخيار عندهم بيكون بسيط. ديلاوير جاي معاه كمية ضخمة من الأغذية والمؤن، ومعاه عدد كبير من الرجال المسلحين اللي يقدروا يؤمنوا حياتهم في المستعمرة. نرجع وخلاص، هنرجع هنلاقي أكل وهنلاقي حماية. بينما البديل كان رحلة غير مضمونة العواقب إلى انجلترا على متن سفن صغيرة وغير مستقرة ومع كمية قليلة جدا من الإمدادات. طبعا مع خيار زي ده، خيار المستوطنين بيتحسن بسهولة، وبيقرروا ان هم يرجعوا إلى جيمس تاون مع ديلاوير. وبالفعل ده بيحصل، والسفن بتستدير مرة أخرى عائدة إلى جيمس تاون يوم 9 يونيو سنة 1610 بعد يومين فقط على مغادرتها للمستوطنة. وهنا وبالرغم من الظروف المزرية اللي بتعيشها جيمس تاون، إلا أن المستوطنة بيكون عندها لأول مرة فرصة حقيقية للنجاح. لأول مرة جيمس تاون يكون عندها قدر كافي من المؤن والأغذية اللي تكفي المستوطنين اللي فيها الفترة، ويكون عندها عدد كافي من المستوطنين. عدد سكان المستوطنة في الوقت ده لو جمعنا اللي كانوا موجودين فيها بالإضافة اللي جايين من برمودا بالإضافة اللي جم من إنجلترا، كان يتجاوز ال 375 فرد، وده كان عدد ضخم جدا، خصوصا لو حطينا في اعتبارنا ان كان جزء من الرجال دول 150 فرد منهم كانوا مدربين ومسلحين بشكل جيد جدا، وده كان بيدي للمستوطنين قوة عسكرية كبيرة ما كانتش موجودة بالنسبة لهم قبل كده. كل العوامل دي مع بعضها كانت بتقول انه جيمس تاون خلاص انتهى فيها زمن الجوع، وانها تقدر دلوقتي تحقق بعض النجاحات. ولكن ده ما كانش معناه نهاية الأخطار المحيطة بجيمس تاون، لأنه قدوم الرجال المسلحين ورغبة ديلاوير في فرض سيطرته على المنطقة كان معناها انه في حرب كبرى قادمة. ايه اللي هيحصل في الحرب دي؟ ده اللي هنتكلم عنه في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. شكرا لحضراتكم، وان شاء الله نكمل كلامنا الاسبوع اللي جاي.